تسلموا لي. ألف ألف شكر من قلبي. شو بدي أقول؟ بالبداية بدي رحب فيكم أكيد، لأنه بعتبر حالي بنت هالبلد وهذا بلدي الثاني، فأنا عم رحب فيكم الليلة. تغير الدور. تسلموا لي. الله يحفظكم يا ربي. ألف شكر. أكيد كتير كتير مبسوطة إنه أكون معكم بهالليلة الحلوة، بهالحضور الأحلى والأروع. بشكر كل إنسان إجا من كافة أنحاء طبعا الجزائر تيكون معنا بهالسهرة الحلوة. أنا بشكركم الليلة. شكرا، وكتير مبسوطة إنه كنت معكم. ايوه رقص. تسلموا لي ريتكم. انا بلاكم ما بعمل شيء وبلاكم ما بسوى شيء، فمحبتكم اكبر تاج على راسي. انا بعتز بهالمحبه الكبيرة وكثير كثير مبسوطة انه بعد غياب تقريبا 5 سنين ارجع على بلدي الثاني بين الناس اللي بحبوا الفن واللي بيقدرونا كفنانين. ايوه هوب يا شو بتقولوا انتو؟ 1 2 3 viva l'Algérie. يلا 1 2 3 viva l'Algérie. ايوه 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله على طول يا رب تضل الجزائر عامرة بمحبتكم وبقلبكم الطيب. بعد في كلام؟ بطل في كلام. بشكر محبتكم الكبيرة، وأنا كتير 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 مبسوطة. وعلى فكرة كنت ورا قاعدة عم برجف، بس سمعت صوتكم وانتم عم تزقفوا وهيك، فكنت قاعدة عم برتجف ورا. وإن شاء الله يا رب كون عن حسن ظنكم الليلة. بشكر كل القائمين على إنجاح هالمهرجان الرائع بحضوركم قبل أي شيء تاني. بشكر أكيد الديوان الوطني للثقافة والإعلام، بدنا زقفة كتير كبيرة لإلهم، زقفتكم اللي دايما بنسمعها. وشكر للتلفزيون الجزائري وكل وسائل الإعلام اللي مرافقيننا الليلة. وكمان زقفة كتير كبيرة وشكر خاص لفرقتي الموسيقية بقيادة الأستاذ جاك حداد والأساتذة كلهم، يعطيكم ألف عافية. هلا بدنا نغني 2 3 وانتو يا حياتي.